أخواننا الكرام، يعني في حديث دقيق جدا رواه سيدنا حذيفة ابن اليمان قال: كنا عند عمر، سيدنا عمر رضي الله عنه، سيدنا عمر قال: أيكم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن؟ فقال قوم: نحن سمعناه. فقال سيدنا عمر: لعلكم تعنون فتنة الرجل في أهل بيته وجاره. قالوا: أجل. قال: لا، تلك تكفرها الصلاة والصيام والصدقة، ولكن أيكم سمع النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن التي تموج موج البحر والعياذ بالله؟ فقال حذيفة: أنا. قال: أنت لله أبوك، يعني ما أروعك. قال حذيفة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا. يعني الآن في فتنة المرأة في الطريق، كل مفاتنها ظاهرة. فتنة المحمول، تنقل عبر المحمول أفلام إباحية ومشاهد ساقطة. فتنة الشاشة، قدروا أنه في 800 محطة فضائية، 400 محطة إباحية. الإنترنت فتنة، 23 مليون موقع إباحي بالإنترنت. الإنترنت فتنة، الشاشة فتنة، المحمول فتنة، المرأة في الطريق فتنة، المجلة فتنة، الصحيفة فتنة، الجامعة فتنة. تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها تعلق بها، أعجب بها، ارتاح لها، طرب لها. فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها، أعوذ بالله، معاذ الله، الله الغني، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء. أنا كنت أقول يعني قبل 50 عام سوف أرمز للحق باللون الأبيض الناصع، وسوف أرمز للباطل باللون الأسود الداكن، وسوف أرمز لما بينهما حق باطل باللون الرمادي. فقبل 50 عام مساحة الرمادي كبيرة جدا، يعني بيئتنا، أهلنا ليسوا ملتزمين تماما وليسوا منحرفين تماما، وسط. معظم الناس هكذا كانوا. الآن الشيء الجديد أن اللون الرمادي اختفى. إما أن تجد إنسان عقيدته سليمة، سلوكه منضبط، مندفع إلى الدار الآخرة، أو تجد إنسان إباحي. أو الشباب، هؤلاء أمل الأمة، هؤلاء هم المستقبل، معرضون الآن إلى تطرفين: تطرف تشددي، التكفير ثم التفجير، وتطرف تفلتي، إلغاء القيم والإباحية. فيقول عليه الصلاة والسلام: حتى تصير على قلبين. كل هذه الملايين المملينة تصير على قلبين: قلب أبيض مثل الصفا فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود مرباد، يعني شدة البياض في سواد، كالكوز مجخيا، يعني الكوز الإناء مقلوبا على فمه. هلا إذا كان كأس قلبته على فمه، هل يقبل شيء؟ أي شيء تصبه عليه لا يقبله. كالكوز مجخيا أي منكوسا،
لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هوى. أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يصف الفتن الماحقة، الفتن الكبيرة التي هي كقطع الليل المظلم، أن هذه الفتن تفرز الناس إلى زمرتين: زمرة مثل الصفا، بياض وصفاء وطهر ونقاء واستقامة وورع وإقبال، وزمرة ثانية والعياذ بالله لا يعي على خير، لا يفرق بين الحلال والحرام ولا بين الخير والشر. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال: كيف بكم إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر؟ صعق الصحابة، قالوا: أوكائن ذلك يا رسول الله؟ قال: وأشد منه سيكون. قالوا: وما أشد منه؟ قال: كيف بكم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف؟ قالوا: أوكائن ذلك يا رسول الله؟ قال: وأشد منه سيكون. قالوا: وما أشد منه؟ قال: كيف بكم إذا أصبح المعروف منكرا والمنكر معروفا؟ والله يا